السلام عليكم. سلام ورحمة الله. ممكن تاخد مني عسلية يا عم؟ ما باكلهاش والله عشان طب كمان طيب انت شغال وهتحتاجها اكيد. مشكلة والله اللي انا مش عايزها. عشان خاطر ساعدني بأي حاجة حتى. انا والله مش ببيع اصلا ولا الكلام ده، بس انا والدتي محتاجة فلوس للعلاج، فعشان خاطر ساعدني بأي حاجة بس. طب هي محتاجة ايه طيب اقدر اعمله؟ يعني علاج ايه ولا انت منين طيب؟ انا من المنصورة. من المنصورة من هنا؟ ايوه. طب انت عايزة ايه اقدر اساعدك فيه؟ اللي انت عايزاه نشتري دول بكام يعني؟ دول التمنهم على بعض بس 50 جنيه بالكمامات بالعسلية. حاضر انا مش هشتري منك حاجة بس هساعدك، بس وعد ان انت ما بتكدبيش. والله مش بكذب، بس انا ماما بتاخد حقنة كل اسبوع وانا محتاجة فلوس عشان اقدر اجيب لها الحقنة دي. وانت مالكيش حد يجيب لك؟ لا والله بابا متوفى، ما عنديش اخوات ولا اي حد. يعني انت ومامتك بس؟ ايوه. عايزة مني ايه؟ الحقنة ب 400 جنيه. انت هتديهوني؟ خدي اهو. بجد؟ بجد. شكرا قوي ليك يا عم. على دماغي. بس اتفضل بقى. لا خلاص مش مستاهل. بجد والله انت اديتهولي، شكرا ليك بجد، بس انت لو احتجت اي حاجة انا موجود هنا على طول. طب انا هرجعهم لك تاني ازاي؟ مش مهم خلاص المرة دي، لو احتجت انت حاجة بعد كده عرفيني او تعالي لي. بجد مش عارفه اقول لك ايه، والله ده ماما محتاجه الفلوس دي قوي. ربنا يشفيها لك يا رب ويخليكي ليه. طب لو انت مسامحني طيب؟ مسامحك والله، مش عايزك تبقي زعلانة، ولو احتجت حاجة بتعالي لي. خدهم بقى عشان انت ساعدتني واديتهم. لا خلاص. طب خد واحده عسليه طيب. خلاص. شكرا. عايز حاجه؟ مع السلامة. سلام. السلام عليكم. سلام ورحمة الله وبركاته. كان في بنت صغيره جات لك كده بتباع عسليه وكمامات دلوقتي، كانت محتاجه ايه؟ كانت بتقول لي والدتي تعبانة ومحتاجة منك حق الحقنة وبتاع، وانا ما خدتش منها حاجة، بس اللي قدرت عليه عملته. طب وانت ليه ساعدتها؟ يعني لو مش هساعدها مش هلاقي اللي يساعدني. اديت لها فلوس كام؟ يعني اللي ربنا بعته. طب يعني الفلوس اللي انت اديتها لها دي مش يمكن تكون شغل مكسب يوم او يومين من تعبك وشقاك اللي فرطت فيهم كده واديته لها؟ وممكن تكون هي البركة اللي هتيجي بعد كده، عشان لما انا اساعد حد ممكن ربنا يبعت لي رزق ويزود لي رزق ويبعت لي اللي يساعدني لو احتجت الحاجة. الحاجه دي جايبه همها اللي انت ممكن تساعد يعني كده؟ اللي ربنا عايزه هو اللي امر بيه. بس احنا كنا بنصور النهارده حلقه من برنامج اسمه الخير لاهل الخير، الكاميرا اهي بص لها، وانت من اهل الخير، الله يصلح حالك. وانت شاب جدع ورجوله وشهم ومثال لكل المصريين، الله يبارك لك. وبرنامج الخير لاهل الخير مقدم لك هديه بسيطه كده يا ريت تقبلها مني. والله مش مستاهل اي حاجة يعني، لو الخير ما جاش مننا لفينا مش هيبقى فيها خير خالص. طيب اتفضل. الله يبارك لك. تسلم. طب انا عايز اطلب منك طلب صغير. اتفضل. ممكن الظرف ده تديه لحد محتاجه او تدور على حد محتاجه احسن مني، يعني يكون اولى بيه. يعني انت مش محتاج الظرف ده؟ لا. يعني انت مسامح فيه لحد تاني ممكن؟ في لحد يكون مش مقتدر او محتاج للظرف ده. انا مش عارف اقول لك ايه والله، بس اللي انت عايزه. الله يبارك لك. تسلم. الخير لاهل الخير.